مرحبا بكم ولاد. اليوم في الشان لعبتين باش نعملوا ريفيو جديده، ريفيو نتاع دريبر en 25 ملم. صحيح الايامات نعمل برشا في دي ريفيو على لي ار دي ا على لي دريبر. اليوم باش نمشيو لان دريبر يعجبني برشا en 24 ملم. جربته قبل لابوكاليبس نتاع ارماغيدون ام اف جي، قبل وقتها خرجوا en 24 ملم، واليوم خرجوا اليوم وتوا خرجوا واحد اخر جديد 25 ملم. داكور، جينا في بواط بلاستيك هكايا كيما الاخرين، سوف كو قبل كان يجينا في بواط بلاستيك صحيح اخرى، ويجيك هكايا ساكوش في وسطها كحله فيها مكتوب فيها ايمورتال مودس. علاش تقول لي علاش مكتوب هوني ايمورتال مودس للفيتال الوغ كو هوني مكتوبه فيها لارماغيدون ام اف جي، ساشون كي هما لا ميم بواط. ان فيت فهمناش شنو الحكايه، هي فرد سوسيتي، ومره تخرج لك دريبر بارماغيدون، ومره تخرج لك ماتريال بمورتال مودس كيما هكا، فما كالبونيه هذيك كيما هكا. فهمت حاسيلو ما تفهمش معناتها كل مره شي يخرجوا لك ما تفهمش حاسيلو، ما تفهموش. بلوس كي تشوف الفيتال والواحد شبه لبعضهم. دوكو جو بونس كو هما حبوا يبدلوا. فيت خرجوا برشا وقتها لي زابوكاليبس، خرجوا برشا دي كوبي برشا مضروبين شنو يضربوا فيهم على بعض، خاطر عمل فري سوكسي. دوكو نقول لك نحن خصنا يبدا من لارماغيدون ونتعداو لي مورتال مودس، معناتها حاجه جديده باسم جديد معناتها. فهمت؟ باش العباد تعرف انه الباهي وانه المضروب وانه كل شيء. داكور، الوغ كو تو معناتها مازالوا يخرجوا في حاجات ارماغيدون ام اف جي، ما نعرفش علاش معناتها ما فهمتش الناس مش فاهمين رواحهم، الله اعلم. المفيد حاسين يجينا في بلاصه في باكو كيما هكايا اون بلاستيك، تحل داخل نلقاو لو دريبر نرجعوا له، وساشي تاع دي سبير دو ريشونج، وحده ان بين بي اف اي دي جوان دو ريشونج. داكور، وعندنا واحده اخرى زاده نتاع البلاتو هذيك، عرفتها توريكم البلاتو كيفاش هذيك، واحده باش تبدل بها كان ضاعت لك ولا تفولت واحده تبدل بها هذيك. داكور، هذا هو شنو عندنا في الباكاجينغ، سي ستريكت مينيموم. كواكو قبل في الابوكاليبس ما كانوش يعطيو بين بي اف، بين بي اف تمشيه وحدك، توا اللي يعطيو معناتها. داكور، نحطوه دو كوتي. نجبدو الدريبور نتاعنا. الدريبور نتاعنا يجينا كيما هكايا، تشوفوه يشبه برشا الفيتال، يشبه برشا الابوكاليبس قبل زاد تاع 24 ريتو، يشبه ياسر. شو خاص كيف جوست السيكل هوني، السيكل تاع الابوكاليبس فوالا هوني تاع الفيتال فيه اتوال وكل شيء، اتوال وتد دو مور. داكور، سيدك هذا هو دريبر. فوالا هذا الباتش 2 نتاع لابوكاليبس 25. نلقاو من هنا الغرافيور نتاع لابوكاليبس مكتوبه ابوكاليبس هوني تاك 25. لي زير فلور هوني ان دريب تيب نوار اون ديلران 810 كوم داب. فوالا تاك اون دو نوتس هوني معناتها ما يقلقش في لي ليفر. باش نلقاو زاده الجوا نتاعنا هوني. فوالا هذا هي الجوا نتاع 810 نتاعنا. نرجعو 810. دو لوت كوتي نلقاو لا غرافور هذايا تاع الواحد بالماسكه غاز وكل شيء نتاع الابوكاليبس. فوالا غرافور معروف بكدا، بالك ولا فهم برشا مضروب في الابوكاليبس 24. نحكي 25 باس سيغمونطو يخرجوا منه 25 برشا مضروبين. ردوا بالكم كي تجيو باش تشريو لوكازيون ولا حاجه، ديما اطلبوا فاكتور ولا اون بليس في الغرافور تلقاها بيان كوم يفو. هوني الغرافور عرفتها ما بكدا معناتها في الواحد، مش ابان تمسها تحسها هوني بكدا معناتها منقوشه بكدا. الوغ لوطاش عندنا غرافيور اخرى مكتوب فيها ارماغيدون ام اف جي 25 ملم. هاي لهنا لو باتش 2 بي 2 وهذا نيميرو دو سيري 0233. داكور، نحطوه على التاب ونوريكم لو بلاتو. سي اكزاكتومون لو ميم كيما لو فيتال ولا لابوكاليبس قبل. نوريكم فيتال. سي با لي ميم، فما خاطر شو هوني فما ديفيرونس في لي فيس. هوني شوما كبرهم لي فيس هذوما، هوني انكاستري تحسهم درا كيفاش ريتها تحسهم خارجين دوكا. داكور، نو هذا تاع الفيتال. هاكا راجع الفيتال نسون فو. الوغ عندنا خونا لي دو بول كيما لي دو بول كعاده بوزيتيف ونيجاتيف. البوزيتيف هكا فيه l'isolateur en pic, l'isolant en pic. وهذا négatif taillé
في الماس ما فماش اون فيس باش تنحي البول نيجاتيف ديكو باش تنحي كان البول بوزيتيف كي تحب تبدل لو بين بي اف داكور. الوغ جوست لو بلاتو ان فيت اكبر من الاخر باسكو تعدى 25 سينون سي لو ميم بلاتو سي لو ميم بلاتو داكور. ما فماش حاجه كبيره نلقاو لي جوان هوني يشدوا بالكدا مي بون انا ديما نحط ان بتي بو شويه تو فوا هوني شويه ليكيد باش هوني الجوان ما تعملش كيما هكايا تو فوالا تو فوا تكثر عليه معناتها يتهرج الجوان داكور. يكون جوست شويه ليكيد على لي جوان هوني شويه بركه وهوني بصبعك تعمل هكايا داكور. هذاك هو البلاتو وجوست نسيت ما وريتكمش لي زغفلو لهنا فما كبير هوني كمان كبيره ونوريكم كيفاش السيستم تاع لي زغفلو نتاعو خاطر هوب كي ندورو هكايا لي جوان سون بارفي باغ كونط من الفوق ريت كيفاش فيت كيما يتسكر كي الدمعه معناتها طون نوريكم ان شاء الله نجم نجبدو فوالا هكا فوالا لقيتها فما كي الدمعه هوني كيما اللعبه معناتها كي تدورو يمشي هوب يمشي يصغر بلوتو داكور. هوني عندك زوز تاك تاك بور لو دوبل كول اي هوني عندك وحده بركه اللي يكون هنا تلقاها مسكره ماشي الاخرى كي تحب تعمل دو سامبل كول داكور. نعاود نوريكم جوست رابيدمون كيفاش لي زيرفلو كيفاش كيتحركوا كيفاش يعملوا بارابور للدوره فوالا داكور. شوف كي تدور تمشي هوب وتصغر ولا لين تسكر داكور. ديما هكايا انتوكا خليها هكايا ولا اصغر شويه فوالا. هذا هو البلاتو والتوب كاب. عندنا ان بتي دوم ان غرو دوم ايسي الداخل فوالا لقيتو الدوم هوني تحفون الله اعلم اسكو يقوي في السيرفر ولا هم يقولوا يقوي ولا يقولوا فما جربت دوطخ ديبور ما عندهمش لي دوم هذي والسيرفر تاعهم تحفون ياسر كيما السيكات بون ماهيش ديبا نتاعنا هكا هو. هذا هو المونتاج هذا هو بلوتو البلاتو دريبور توب كاب حكينا على الدريب تيب نتعداو دوكو توا للمونتاج اي فوالا سي بارتي. فوالا الولاد نرجعو توا كمان المونتاج نتاعنا باش نعملو الغوداج نتاع لي كويل. حطيت فيهم كيما شفتوا لي زاليان هذوما نتاع دغيت في الكويل يجينا نورمالمون اون دوال 0.18. هو يقولك في السيت مثلا كان باش تعملو اوميكا فوالا هو كان باش تعملو اوميكا ماذا بيك تنقص ان تور معناتها من الكويل نتاعك مي بون انا خليتو اون فيغا شنو تعطي خاطر الميكا هذا باش تعمل لاكسيال. ندير الرجل دوكو بشويه بشويه فوالا نسخنو ترونكيلمون تشوف الكولور اللي باش تعطيها محلاها فوالا. ديما نسخنو بشويه بشويه نعملو ضربات هكايا على الكويل نغراتيوه شويه بالبان سيراميك بيان سور كوم داب
منين تولي الشوف يونيفورم معناتها فهمت. تاك فوالا يبدا يسخن بشويه بشويه. هو دو فاسون دي كول دو كاليتي. كنت نستعمل قبل في جي تي ار هذاك جون دو ريزيستانس، نتاو بديت تغيت في الكويل. فوالا جوست نوريكم الكولور اللي تعطيه الكويل شنو محلاه. ريت تاك نزيدو نسخنو شويه. بيان سور ولاد ديما لازم نشوف من الوسط vers les extérieurs. Je pense qu'on est bien, hein? Je pense que مرة واضحة هكا. Voilà. Tac. Mise au point. Voilà, bien aligné. ومرة واضحة. Normalement, c'est bon. En plus des coils هكا يشدوك. معناتها تستعمل يشدوك. ماركة شهر كانت تحفظ عليهم ديما تنظفهم كل شيء. عملت لكم فيديو وريتكم كيفاش تنظفوا لي كويل، ميم سي انا دايما نحطهمش في الماء بيان سور. نعملهم جوست باك نقلاتيهم جوست بهذايا، جوست بهذاك من هكايا فوالا. لازم نحتاج لون شوف اللون تاعو. والله هلا هكا عملت عدل كوتوناج. فوالا لا كيوف ما نخافوش عليها كبيره، دوكو عندنا برشا بلاصه للقطن. هذا يا سيدي الابوكاليبس 25 en double coil. ما جربتوش en coil simple معناتها كويل بركة، sûrement تنجربو. فوالا خرج وصلنا 17 اوم 017 هو في الباك وقالك انونسي 018. فوالا مش بعد برشا 017 معناتها ما تنجمش تستعملو في شو اسمه في مع لي 25 ار. عرفتوا لي زاكيو هذوك 25 ار تقدر تحط فيهم على ميكا في تيوب يقبل كان 18650. ما تنجمش تستعملوا بال لي سامسونج 25 ار. باغ كونت لي سوني في تي سي 5 يقدروا يتعداو. مي بون انا عندي لي 20 اس دو شي سامسونج اقوى منهم بزوز، يوصلوا ل 30 امبير دو ديشارج كونتينيو، décharge courant bien sûr. Voilà. Par contre l'autonomie est قل. Voilà. En fait خليت فرد جوب بالعادي باش نجرب ونشوف شنو يعطي نيفو سافور بينه وبين الاكسيال. من بعد فكرت اللي في الاكسيال حطيت كان سول كويل، مي بون سي با غراف. نعطيكم راي بينه وبين هو الفيتال avec le même montage. Voilà. Voilà, عطانا 017. هوب. فوالا هذايا هو سيدي. ما تنساوش عاد بعد ما تكملوا تعملوا ضربة تشوفوا كان فما. Voilà, c'est bon.
داكوغ تعملوا ضربه تشوفوا اسكو يمس ولا ما ترميش كور سيركوي ولا. هذايا هو سيدي لاكسيال لابوكاليبس 25 نتاع ارماغيدون. يكون كيما العاده نجرب ان شاء الله باش تكون فتره نقعد نجربوا ونعطيكم رايي نقول لكم شنو سكو سافو نيفو سافور في فابور ونعطيكم لي بوين بوزيتيف لي بوين نيجاتيف. فوالا الولاد نرجعوا بعد شقه نفتر صح شربتكم باش نعمل بتي ريزومي على لي بوين بوزيتيف لي بوين نيجاتيف. لي بوين نيجاتيف نبداو بهم رابيدمون. هي المشكله نتاع لي جوان هوني سامحوني شوف فم واحد ديجا من لي جوان بدا يسفريت ان بتي بو. متنساوش كيما قلت لكم تحطوا شويه ليكيد على لي جوان باش سهل على رواحكم كي تحطوا دوب كاب. بليس لازمني انا معرفتش باكش الموديل نتاعي انا هكايا جاي ظهري هكايا. بليس فما كل بتيت واحده هوني ريكول تنجم تحط معناتها كيما تحب التوبكات من بعد اوب تنزل تدور اوب ويتحط ديريكتومون داكور. دي فوا يجيني يبدا توبكات معوج من شيره ومعوج من ومسبي من شيره الاخرى يكون لازم تقويو عليه شويه. فيت بالكشي كيما قلت لكم الموديل يجيني هنا فيها بتي ديفو مش مشكل. توت فاسون عندك دي جوان دو ريشونج ممكن تبدل الجوان ما يقلقش معناتها على لون تيرم. لي بوين بوزيتيف نيفو فابور انا ما يهمنيش مي بون اغفلوا محلول افون نوريكم شنو يعطي معناتها كي نبابيو بيه. اللي مغروبين بالكلاود شايفين ما غابش يشيخوا مي بون نحس برشا سافور كي محلول افون كاين نحس برشا سافور يكون نصغروا اوب باش تبدا الفاب نتاعي بلو تياد. وكاين نحس اكثر سافور اكثر بقداش هذا كي نصغر فيها كاين بلوس لافاب كي تعجبني سخونه شويه بركه سور ميكا بلوس تعدى بتات اوسي خاطر قاعد نفابي على ميكا 18650 ممكن كنحطو على 21700 على 30 تي تبدا معناتها لاكيو بلو باليز يمكن الفاب تولي خير داكور. كيما قلت لكم ديكو نيفو سافور موش اكسبسيونيل فرانشمون نحكي لكم معناتها بالحق موش اكسبسيونيل الي سي ان اتو بوليفالون ان فيت عندك الفابور وعندك سافور موش حاجه اكسبسيونيل. ما نكذبش عليكم عرفتش كيفاش في لي ريفيو يقولوا حاجه مش نورمال وكل شيء. انا ما بارابور دوت تريبور معناتها ما لقيتش الفاب اللي نحب عليها 100%. فوالا هذايا هي ديكو الريفيو على لابوكاليبس 25 نتاع ارماغيدون. ان شاء الله المره الجايه نعملوا كل الريفيو على شنو باش نعمل على اكسيال ولا ما نعرفش كنت هبط هذايا قبل ولا اكسيال من بعد اون فيغا. ما تنساوش ديكو تحطوا لي جيم بارتاجيو لي فيديو. ما تنساوش تعملوا طلع على الكونكور اللي عملته با لونطون باش نعملوا تيراج او سور ان شاء الله في رمضان. هذا ايش عندي باش نقول لكم الليل نقول لكم ديكو بون سواري ا بيانتو اي بون فاب.